السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض البيتي فور، هنعمله بمقادير مظبوطة جدا هقولك عليها بالكوب وبالجرامات. بنص كيلو بس من الدقيق هنعمل اكبر كمية من البيتي فور. بيتي فور هش جدا، دايب ناعم وفي نفس الوقت ماسك نفسه، يعني تعرفي تمسكي البيتي فورايه ما تتكسرش معاكي بكل سهولة. وهقول لكم على الاخطاء اللي ممكن بنقع فيها واحنا بنعمل البيتي فور. ان شاء الله يطلع معاكي بيتي فور ناجح جدا من اول مرة. تابعوني لاخر الفيديو. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. اول حاجة معانا الزبدة، معايا 350 جرام من الزبدة، ما يعادل 2 كوب الا ربع. والزبدة بتكون باردة خارجة من التلاجة. وهنزل مع الزبدة بمعلقة كبيرة من السمنة البلدي، ما يعادل 25 جرام. بالمضرب الكهربائي هضطر الزبدة الأول، بعد كده هننزل عليهم ب160 جرام من السكر بودر المنخول، ما يعادل كوباية بس مش مليانة قوي. في المرحلة دي بتشغلي المضرب الكهربائي على أعلى سرعة وبتخفقي الزبدة مع السكر كويس جدا لحد ما يبقى القوام معاكي كريمي واللون فاتح. الخطوة دي ممكن تاخد معاكي 7 دقايق تقريبا. المهم ان انت كل شوية بالسباتولا بتجمعي الجوانب علشان كل القوام يكون واحد ومتجانس. الملحوظة اللي بقولها لكم دايما وحابة اقولها لكم تاني، يفضل ان انتي تعملي البيتي فور وتوزني المقدار بالجرامات، لكن مفيش ميزان مفيش مشكلة، بس الكوب اللي هتستخدميه وتعايري بيه يكون نفس الكوب اللي هتعايري بيه كل المكونات في الوصفة. عايزاكم تلاحظوا هنا القوام بقى كريمي واللون فاتح كده، القوام مظبوط. في المرحلة دي هننزل بالبيض، معايا بيضاية كاملة واتنين صفار من البيض. مقدار البيض ده هيخلي معاكي البيتي فور ناعم وفي نفس الوقت البيتي فورايه ماسكة نفسها. لكن لو عايزة البيتي فور يكون مش ناعم قوي ممكن تنزلي باتنين بيضة كاملين. في المرحلة دي بننزل بالبيضة بيضة، تنزلي بيضة واحدة الأول وبتخفقيها. أول ما بتختفي تماما بتنزلي بالبيضة التانية وهكذا. وسرعة المضرب الكهربائي في المرحلة دي بتكون على السرعة المتوسطة. مع آخر بيضة نزلت نص معلقة صغيرة من الفانيليا. في المرحلة دي مش بنخفق كتير قوي، مجرد بس ان البيض يختفي معانا تماما علشان العجينة ما تشدش معانا. كده الخليط بقى جاهز معايا. في بولة كبيرة هنزل ب500 جرام من الدقيق، ما يعادل 4 أكواب، والدقيق بيكون منخول. أي مواد جافة في الوصفة لازم تنخليها كويس جدا. نزلت عليه برشة من الملح، هتقلبي الملح مع الدقيق كويس. بعد كده هنزل عليه بخليط الزبدة بأطراف صوابعك، هتلمي العجينة. احنا مش بنعجن كتير، مجرد بس ان الدقيق يختفي معانا تماما. قوام عجينة البيتي فور المظبوط بيكون طري معاكي وبيلزق في الايد بسيط، بس في نفس الوقت مش بيعلم في ايدك او بيبصم فيها. لما تيجي بتختبري قوام العجينة لازم بتكوني غاسلة ايدك ومنشفاها كويس جدا، وبعد كده تختبري قوام العجينة. شايفين انا بعمل بايدي عليها كده وفي نفس الوقت مش بيعلم في ايدي او بيبصم فيها. هتغطي العجينة كويس علشان ما تنشفش معاكي. بالنسبة للأدوات اللي هنستخدمها مع عجينة البيتي فور، أنا هعملها بكيس الحلواني. معايا كيس حلواني قماش، الكيس ده على فكرة بيبقى حلو جدا، عايزة أقولكم عمره معايا تقريبا 5 سنين. وجايبة برضو أكياس حلواني اللي هي البلاستيك، بتجيبي نوع بلاستيك يعني يستحمل شوية. بيبقى فيه نوع خفيف ده بيكون للكريمة. استخدم التب اللي هو الوردة اللي بنستخدمه في البلح الشام، ويجيبي اللي هي الأسنان بتاعته تكون داخلة لجوه شوية. والحجم اللي انا استخدمته حجم وسط، ولا هو كبير قوي ولا هو صغير. حجم التب عايزه اقولك مش هيفرق معاكي في حجم البيتي فور قوي، هو هيفرق في الشكل اكتر. ضغطة ايدك على الكيس الحلواني هي اللي هتشكل معاكي وتديكي الحجم الكبير او الصغير للبيتي فور. مش بتملي الكيس قوي علشان تعرفي تشكلي البيتي فور براحتك، ما يبقاش الكميه كتيره في ايدك، وبتخرجي اي هواء موجود في الكيس. انا بحب احط الكيس الحلواني البلاستيك جوه الكيس الحلواني القماش. الخطوه دي بتفرق معايا، بتاكد منه ان الكيس البلاستيك مش هيتقطع معايا ان شاء الله، والكيس الحلواني مش بيتوسخ وبيفضل نضيف. هتستخدمي اي صواني متاحه عندك، مش بتدهنيها اي ماده دهنيه. بس انا عن نفسي بفضل استخدام الصواني الالومنيوم، بتكون حلوه جدا في التسويه. عايزه اقول لكم هنا ضغطه ايدي بشكل بيها البيتي فور حجمه كبير شويه، مش عايزاه يكون صغير، علشان كده بقول لكم ضغطه الايد هي اللي هتتحكم معاكي وتديكي حجم البيتي فورايه كبيره او صغيره. وبتسيبي مسافه بسيطه بين كل واحده وواحده وانت بتشكلي البيتي فور. بعد ما شكلتي البيتي فور بتمسحي صباعك مسحه بسيطه بالدقيق، وهتبتدي تساوي البيتي فور من النص بالشكل ده. بالنسبة للتسوية في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180، هتدخليه في الرف الأوسط، هياخد معاكي من 7 ل10 دقايق حسب حجم البيتي فور. بتحبي يكون البيتي فور لونه أبيض من فوق بتكوني مشغلة فرن فقط، بتحبي ياخد لون من فوق ومن تحت بتشغلي فرن وشواية مع بعض. بالنسبة لي بحب يكون واخد لون من الجهتين فبفتح فرن وشواية. هنا في الصينية دي زي ما انتم ملاحظين ضغطة ايدي مخلية حجم البيتي فور حجمه أصغر، فانت شكليه بالحجم اللي تحبيه. بنص كيلو بس من الدقيق عملنا كمية حلوة جدا من البيتي فور. عايزاكم تلاحظوا شكله ولونه، وعايزه اقول لكم ريحته حلوه قوي. ده شكل البيتي فور اللي هو كان حجمه كبير اللي انا عملته في الاول،
وده الحجم التاني الصغير. الاتنين حجمهم مظبوط جدا زي ما بتحبيه. حجم البيتيفور انتي هتظبطيه حسب ما بتحبيه. مش بتحركي البيتيفور من الصينيه وهو لسه سخن، بتسيبيه يهدى شويه وبعد كده بتحركيه من الصينيه. بالنسبه لتشكيل البيتيفور انا بحب اشكله تاني يوم او بعديها بكام يوم، مفيش مشكله. المهم ان انتي بتحفظيه في علبه محكمه الغلق عشان ما يدخلوش اي هواء او رطوبه فيطريه. كتير بيشتكي انه لما بيحشي البيتيفور مربى البيتيفور بيبقى طري، لكن لو عملتي الخطوه دي وحشيتيه تاني يوم او بعديها بكام يوم البيتيفور مش هيطرى معاكي. عايزاكم تلاحظوا قد ايه البيتيفور وهي ماسكه نفسها وفي نفس الوقت دايبه كده وناعمه، بجد مظبوط جدا. هنا انا كنت تاني يوم تزيين البيتيفور حسب رغبتك، بتزينيه باي حاجه متاحه في الميكروويف او في حمام ميه سخنه. بتسيحي 100 جرام من اي شوكولاته متاحه عندك، بيضه دارك اي حاجه. انا سيحت 100 جرام من شوكولاته بيضه و100 جرام من شوكولاته دارك، بس عايزه اقول لكم ان انا احتجت كمان من الشوكولاته الدارك فسيحت 100 جرام كمان. نزلت على كل واحد منهم بمعلقه صغيره من الزيت بتديله لمعه. وهتستخدمي للتزيين اي حاجه متاحه عندك، مربى، اي مكسرات متوفره، سوداني، فستق، بس بتفرميه فرمه كده شويه. شوكليت شيبس، جوز هند، شوكولاته فارماسيل اللي هي ممكن تستخدمي مكسرات وهي كامله من غير ما تكسريها زي ما تحبي. هزين معاكم كام واحده والتزيين ده حسب رغبتك وذوقك. انا هزين معاكم كام واحده. اول واحده كده هعمل نصها بالشوكولاته وبعد كده هنزله في الفستق. دي بتبقى بالنسبه لي احلى واحده بصراحه، بتبقى بسيطه كده وجميله. انا بحب اعمل حجم البتفرايه الكبيره للفكره دي، مش بحشيها من النص، يعني مش بحط اتنين فوق بعض، هي بكتفي بواحده بس وبعملها بالشكل ده. وهنا هعمل نفس اللي انا عملتها بس هنا بشوكولاته بيضه. واللي بتعمليها بتحطيها على ورقه زبده علشان يبقى سهل بعد ما الشوكولاته تتماسك تماما ان انتي تطلعيها ومتبقاش لازقه معاكي. واللي هتحشيها مربى مجرد مسحه بسيطه خالص. الخطوه دي كمان بتخلي فعلا البيتفور ما يبقاش طري معاكي، هي مسحه بسيطه خالص بالشكل ده وهتلزق معاكي ومفيش مشكله، والبيتفور مش هيبقى طري زي ما كتير بتشتكوا. لو عملتي الخطوه دي بالاضافه ان انت كمان حشتيه تاني يوم فعلا البيتفور مش هيطرى معاكي خالص. انا حبيت اوريكم كام فكره بسيطه لتشكيل البيتفور، لكن انت شكليه حسب رغبتك. وده هنا شكل البيتفور بعد ما شكلته. شايفين الجمال؟ بجد تحسي ان انتي لو رحتي تشتريه من احسن المحلات مش هتشتريه بالطعامة والحلاوة والشياكة دي. بجد حاجة كده فاخر من الاخر. عملنا كمية حلوة جدا بنص كيلو من الدقيق. انا حبيت اعمل معاكم نص كيلو بس من الدقيق علشان اللي حابب ما يعملش كمية كتير ويشوف نص كيلو دقيق بتعمل كمية قد ايه. بجد كمية حلوة جدا. جربوا البيتي بالطريقه دي وانتوا ان شاء الله هتعتمدوا الطريقه. مفيش حد داوق الا وقال لي ده احلى بيتي اكلناه. اتمنى يا رب تجربوه. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش. اسيبكم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.